اي سيدي، قال لك سيدي راه لعب في كواري مزيان السي الياس، راه لعب في شي فرق كبار. هذا ما لعبش في البارسا ولا الريال، كون قال لنا شي حاجة كارثة. انت لعبتي في الرجاء، ملي لعبتي فيها وهي اللور اللور، انت والجيل ديالك. عرفتي الجيل ديالك شكون هو؟ الجيل ديالك الخمسة اللي هاز قراده وراه ولا حمزة، وراه من الكفر اللي تضاربتوا عليها اللي تماركات ضد المغرب، كيبان لك انضباط ديالكم. كنتو لاعبين العشوائيه، هاوي كنتي مالك انت وكاع الفريق اللي كان معاك. تجي كتعيقوا علينا نتوما، يا تصعبوا راسكم دوزتوا الكره. كيجي يدكم دابا داك في الراديو ذاك خونا مع حمزة وسعيد، صافي كيسحب راسكم راه كديروا شي وزه تاع جملة في الاخر ما كتعرفوش تنطقوها. خير في اللاعب، هاد اللاعب ديال البطولة ما عندوش الباك، كتخلص 30 مليون 40 مليون حقا كيشجعوا الجمهور ديال الرجاء والوداد. والله الا نهضت لكم بركانو سميتو والزمامره، والله الا خويا لا تحية لهم. سير اخويا انت فريق ميت، اش بغيتي نبقى ندير لك انا؟ الرجاء ما عندهاش، الوداد ما عندهاش، اش بغيتيني انا نبقى؟ عندهمش اللي كيسيرهم، اش بغيتيني انا نبقى نتسنى فيك ولا تدير حتى البطولة؟ ما تدخلش ديربي كاع اصلا، نتوما ما عندكمش. اش ولادها هازينه، ولادها شافرين على جماهير كانت كتسترزق من هذاك الديربيات. علاش ما باغيش يلعبوا؟ علاش ما باغيش الجماهير يحضروا؟ لان les ultras كيوجهوا ما كانوا والو هاد العام، موالفين كيدخلوا يديروا الحيحه ما استافدوا والو، وبالتالي قلب الهزيمة ديالك على القجع. حتى القجع بغيتي يجي يدرب لك الفرقة ديالك، حتى الفرقة ديالك قلت ولادها هازينه، حتى لا مسيرين لا والو، لا رجاء لا وداد. حتى الوداد اللي مخليه، الوداد اللي ما عندهاش باش تا رئيس، ماشي جايبه رئيس ديال المحمدية. شتو ça va تقول كان في الخير كنا دايروا مع المحمدية. عاودي حقا قاطعوا الديربي تقاطع، لكن عاد العقلية اللي غتتفرج بها انت ملي عقلنا فيكم وتعقلنا فيكم الاغنية طالعه ال terrain وتغنيو مال الكار ما جاش من فاس. تا سير الناس كتغني على الالقاب وانتم مال الكار ما جاش من فاس. خويا الياس بلا ما تبقى تعلق على بحال هذا النوع، والله اخليه. ان كاين ناس الرجاويين الاحرار اللي بعاد، هما هذوك اللي كيدخلوا في التيفوات وكيطلعوا حتى نهار كامل تنبرزط لينا ليل ونهار، نطلع علينا التيفو كتسحب راسك كتصنع في النواوي، طلع علينا التيفو ما عرفتش شحال سحاب لك راسك ندير. سير اخويا سير تقرا على راسك. واحد لاعب معوج لا فلوس كيتخلص مع شحال الزباب ديال الفلوس ما باين عليه حتى في حالته. ندخل نشجعو انا حتى حنا مقاطعين. حتى الرجاوي نتوما الرجاويين خاصكم تقاطعوا الديربي من الالفينات، من الالفينات نتوما الرجاء العالمي باش عالمي. ترى الميلان ماشي عالمي، الميلان من 2004 ولا شنو هي غابره وصافي تنسات. هذا باش الرجاء لعبتوا 3 الماتشات ولا 4 في حياتكم كاملين، تصعبوا راسكم درتوا شي حاجة. الوداد، الوداد، وداد، وداد الامة. تا واش وداد الامة باش غنشجع؟ شنو هو الفريق اللي غنشجع؟ عطينا شي لاعب يحمر الوجه، عطينا شي لاعب في الهجوم ولا في الدفاع ولا في الوسط يحمر الوجه. كانوا لعابات في الالفينات، كانت البطولة كتعطي في الالفينات. دابا ولاو فليسيه مخير في اللاعبين، تعيط لي غير فرقه في المصري تم غادي كيجري باغي الفلوس. فليسيه. والجمهور تا هو les ultras، كنهضر على les ultras، الجمهور مسكين اللي ما يستافد والو راه بحالي. les ultras اللي كياكلوا كيغمسوا راه هما اللي كيدافعوا على هذه المقاطعة ولا. اما انت اخويا ياسين اسكت اصاحبي، انت اصلا ما درتي والو في ال carrière ديالك. عطينا شي عصبه ديتيها، تسحب راسك تلعبتي في haut niveau، لعبتي في البارسا، انت كنتي كتجر في رجليك اصاحبي في الراجا، انت وهذاك ال clique ديالك نتوما اللي خرجتوا عليها. خلينا ساكتين اصاحبي، نتوما سبب فشل الذريع ديال الكره المغربية في 2010 2011 2013 2014 كاملة، لا منتخب لا والو. تا جا القجع بعدا عاد باش شوية شوية تحركت. ها كنتو كتاكلوا تغمسوا في الكاميله فابور، وراقي الجماهير كتشجع فيكم فابور. انا قاطعكم من الالفينات ما كتفرجش في داك الديربي، الديربي الموسخ. وتحية خويا الياس المالكي، اقمع شي بنادم اخويا الياس، اعطيهم.